اليوم جينا كرمال نضوي هالشمعة. عن جد من قلبي بشكر كل محبين عصام اللي اجوا، وخلتني اتاكد مرة بعد مرة انه عن جد ربنا وقتها بحب شخص بيخلي الناس تحبه. فبدي اطلب نحن بهالمرحلة قبل ما ندفن عصام بكره، او مش حقول ندفنه لانه انا كتبت انه عرس بكره، بدي اطلب من كل الناس عن جد يكونوا بعرس، لانه انا بعرف عصام اكثر الناس، وبعرف انه بكثير احاديث انا وياه كان دائما وقتها ينحكى عن موضوع الموت يقول لي ما بحب حدا يزعل علي، لانه هو كان سبب البسمة بكثير من البيوت وبكثير من المواقف. فبطلب منكم عن جد اللي بكره بدهم يشاركوا يكونوا طالعين كرمال يكونوا بعرس، عرس خيي اللي انا ما قدرت اعمل له اياه بكره بدي اعمل له اياه. واذا بتحبوا مثل ما نحن الليلة ضوينا شمعة وصلينا لعصام بهذا الموقع، اذا حدا كل حدا ببيته بضوي له شمعة وبيصلي له ولو هيك دقيقتين من وقته بيقدر ياخذ منهم، اكيد انا بكون مشكور من كل قلبي. وبشكركم عن جد 100,000 مرة على هالمردود الكبير اللي شفته بهاليومين من كل الناس، واكتشفت حقيقة انه عندي خي قديس. الله يرحمه.